أهلا بيكم. مع انتشار المعلومات على الإنترنت وفي التلفزيون، الكلام الكتير عن النرجسية خلى ناس كتير بقت بتشك في تصرفاتها وبتتصور إن التصرفات دي تصرفات نرجسية. بقى القلق موجود بدرجة كبيرة. علميا كل ما بتنشغل بحاجة معينة كل ما بتحس إن الحاجة دي موجودة فيك. انشغالك بالنرجسية ممكن يصور لك بالخطأ إن سلوكياتك سلوكيات شخص نرجسي، ويصور لك إنه أنت الشخص النرجسي مش العكس. في الطب مثلا في ظاهرة بتسمى Medical Student Syndrome، متلازمة طالب الطب. ظاهرة معروفة اللي بيحصل فيها إن طالب الطب أثناء ما بيدرس مرض معين انشغاله بالمرض ممكن يصور له إن هو نفسه مصاب بالمرض ده. لذلك انشغالك المستمر بالنرجسية ممكن جدا يصور لك إن تصرفاتك تصرفات شخص نرجسي. ممكن تتصور إنه أنت الشخص النرجسي. في الفيديو ده هنتكلم مع بعض عن أهم التصرفات اللي بتسبب الخطأ ده، ونعرف الفرق بين التصرف السوي أو التصرف العادي وبين التصرف النرجسي. قبل ما نبدأ بنشكركم جدا على وجودكم معانا. أول حاجة، القدرة على التعاطف. التعاطف هو قدرتك إنك تحس بغيرك، تتعاطف معاهم، تفهم مشاعرهم واحتياجاتهم. معروف إن الشخص النرجسي التعاطف عنده بيكون قليل جدا، أحيانا بيكون منعدم، لذلك ما بيكونش عنده القدرة إنه يحس بغيره، ما بيعرفش نهائيا يفهم وجهة نظر غيره أو يحط نفسه في مكان غيره، لا بيفهم مشاعر غيره، كمان بيتجاهلها ولا بيهتم بيها. ما بيقدرش يفهم أي معاناة بيمر بيها أي شخص تاني. من هنا بتلاقي إن ردود أفعاله على مشاعر غيره وأزماتهم دايما بتكون باردة وما فيهاش أي طابع إنساني. لكن في المقابل لو لقيت نفسك شخص بيتأثر بيحس بمشاعر غيره واحتياجاتهم، فطبعا دي علامة واضحة وقوية إنك مستحيل تكون شخص نرجسي. العلامة التانية، التلاعب. ساعات كتير بنحاول نأثر نفسيا على غيرنا علشان نخليه يتغير أو يغير من سلوكه أو من تصرفاته. التصرف ده بيعتبر تلاعب نفسي، لكن في فرق كبير بين الشخص العادي والشخص النرجسي. النرجسي بيستخدم التلاعب والحيل النفسية زي اللاف بومينج أو الجاس لايتنج، إلقاء اللوم على غيره، الكذب، وكل الحيل النفسية اللي اتكلمنا عنها قبل كده بيستخدمها للتحكم في غيره والسيطرة عليهم واستغلالهم، سواء استغلال عاطفي أو استغلال مادي. النرجسي دايما بيستغل الكل علشان يقدر يحقق اللي هو عايزه على حساب أي شخص وعلى حساب أي اعتبارات. في المقابل لو حاولت إنك تأثر على غيرك نفسيا علشان يتغير للأحسن أو إنه يعدل من سلوك أنت شايف إنه سلوك بيضره أو سلوك غير أخلاقي، الاعتبار الأساسي أو المفتاح الفاصل هو نيتك. لو نيتك كانت أخلاقية بمعنى إنك عايز تفيد غيرك، فمستحيل إن تصرفك يتوصف على إنه تصرف نرجسي. لو حبينا ناخد مثلا لو حصل توتر بينك وبين شخص عزيز عليك، التوتر ده خلاك تتجاهله بهدف إنك عايز تحافظ على العلاقة بينك وبينه. طبعا التجاهل والصمت العقابي بيعتبر من الحيل النرجسية، لكن الهدف في الحالتين مختلف. النرجسي بيستخدم التجاهل للتحكم والسيطرة على الضحية، لكن لو أنا تجاهلت شخص بسبب توتر حصل بيني وبينه، التجاهل هنا بهدف إن التوتر يقل وبهدف إني أحافظ على العلاقة، مستحيل إن التصرف بالشكل ده يتوصف على إنه تصرف نرجسي. الفاصل دايما هو النية. 3. الندم الحقيقي والاعتذار. من معرفتك بطبيعة الشخصية النرجسية أكيد أنت عارف إن الشخص النرجسي صعب جدا بالنسبة له إنه يعترف بخطأه، دايما بيرمي اللوم على غيره. الاعتذار عن الخطأ مش من ضمن تصرفات الشخصية النرجسية، حتى لو اعتذر عن خطأ بتكون حيلة منه للسيطرة والتحكم والتلاعب بالغير.
عمره ما بيكون اعتذار صادق أو حقيقي، لأنه مش معترف أصلا إنه أخطأ. في المقابل، لو أنت بتحس بندم حقيقي على الخطأ اللي بيحصل منك، لو ما عندكش أي مانع إنك تعتذر اعتذار صادق وحقيقي عن أي خطأ، فده معناه إنك شخص سوي، ومستحيل يكون معناه إنك شخص نرجسي. الاعتذار دايما معناه إنك بتتحمل المسؤولية عن أفعالك وأخطائك، وبيعتبر دليل قوي على النضج العاطفي. وطبعا النرجسي مستحيل إنه يتحمل المسؤولية عن أفعاله. 4. الإعجاب والتقدير. العلامة الرابعة هي الإعجاب والتقدير والمدح والثناء. النرجسي دايما بيدور على الإعجاب والمدح كوسيلة منه علشان يحس بالعظمة والتفوق، محاولة منه لإشباع الغرور النرجسي. في المقابل، الشخص العادي المدح والإعجاب والتقدير بالنسبة له بيحسسه بالرضا عن أفعاله، بيحسسه بالقبول، وبيطمنه إنه ماشي في الاتجاه الصح، بيدفعه إنه يقدم أكتر، يتعب أكتر، مش بيكون مستني المدح بسبب الغرور المريض أو محاولة منه لفرض السيطرة. الشخص العادي المدح والتقدير بيساعده إنه يبني روابط حقيقية مع غيره، وبيطمنه، وبيكون وسيلة منه للحصول على الاحترام المتبادل والتقدير المتبادل، على عكس النرجسي اللي بيكون هدفه إشباع الغرور النرجسي. وطبعا هنا الفاصل الحقيقي. رقم 5. النقد. استجابتك للنقد بتكشف كتير عن طبيعتك وعن نضجك وعن تصورك لذاتك. النرجسي مستحيل إنه يتقبل النقد، وبيعتبره هجوم شخصي مش فرصة للنمو والتغيير للأحسن. دايما بيقابل النقد أو حتى النصيحة بشكل دفاعي، بمعنى إنه بيعتبر الشخص اللي بينتقده عدو بالنسبة له، بيعتبر النقد كضربة مهينة لكرامته. النتيجة إنه بيحاول يدافع عن نفسه في الموقف ده. طبعا ده بيرجع للغرور النرجسي المريض اللي بيصور له إنه شخص ما بيغلطش، وكمان بيرجع للطبيعة النرجسية الهشة. في المقابل، لو أنت شخص بتتعامل مع النقد بعقل منفتح، بتحاول فعلا تستفيد منه أو تتعلم منه علشان تطور من نفسك أو تصحح من أخطائك أو تعدل من تصرفاتك، بتعتبره فرصة للنمو، سواء النمو الشخصي أو النمو المهني، فده مستحيل يكون معناه إنك شخص نرجسي. رقم 6. السلوك المتسق مع نفسه. الشخص النرجسي دايما تصرفاته متقلبة متناقضة، لأنها دايما بتكون ناتجة عن طبيعة أنانية. بيغير طريقته دايما، بيغير تصرفاته بناء على أهوائه الشخصية وبناء على الشخص اللي بيتعامل معاه. ممكن في لحظة تلاقيه بيمدحك وطالع بيك السما، وفي اللحظة اللي بعدها بيهاجمك بقسوة وبيهينك أو بيعاملك ببرود وعدم اهتمام أو تلاعب. النرجسي تصرفاته في الأماكن العامة بتكون مختلفة تماما عن تصرفاته في الأماكن الخاصة. في المقابل، لو أنت شخص تصرفاته متسقة مع نفسها ومتسقة مع طبيعتك أو طريقتك في التعامل مع غيرك واحدة وما بتتغيرش بناء على أهوائك الشخصية، بغض النظر عن السياق الاجتماعي أو المكان اللي أنت بتكون موجود فيه، ده بيعكس شخصية مستقرة وحقيقية. الاتساق أو الطريقة الثابتة في التعامل مع الغير، سواء في الأماكن العامة أو الخاصة، بتدل على إنك شخص نزيه، شخص شريف ملتزم بقيم ومبادئ. تصرفاته بتكون ماشية مع القيم والمبادئ دي. طريقتك الثابتة في التعامل وفي العلاقات معناها إنك شخص صادق محل ثقة ويعتمد عليه، عنده نزاهة وأخلاق وشرف. وكمان ده هيساعدك تبني علاقات قوية ومستقرة، وطبعا مستحيل يكون معناه إنك شخص نرجسي. رقم 7. الاستماع لغيرك. من أكبر العلامات اللي بتكشف الشخص النرجسي في الكلام هي التسلط في الكلام. دايما بتلاقيه يحاول يسيطر على الحوار ويتجاهل غيره ويتجاهل وجهة نظره. الكلام بالنسبة له فرصة
لجذب الانتباه والحصول على المدح وتسليط الأضواء على نفسه. في المقابل لو انت شخص بتهتم انك تسمع غيرك، آراء غيرك بالنسبة لك محل احترام وتقدير، عندك القدرة انك تشترك في حوارات مفيدة فيها الرأي والرأي الآخر، فده معناه انك شخص منفتح، عندك درجة عالية جدا من الاحترام المتبادل، وطبعا مستحيل يكون معناه انك شخص نرجسي. 8. العلاقات. علاقات النرجسي دايما بتكون علاقات سطحية، مبنية دايما ايه اللي الطرف التاني ممكن يقدمه للشخص النرجسي. علاقاته دايما قصيرة العمر، غير حقيقية، غالبا بتكون كلها مجاملات سطحية ما فيهاش اي عمق انساني، سهل جدا انها بتنتهي لو الهدف من وراها انتهى. في المقابل لو انت شخص علاقاتك قوية، الجانب الانساني هو اللي بيحكمها مش المصلحة، علاقات مبنية على التفاهم والدعم المتبادل والاحترام المتبادل، فده معناه انك علاقاتك صحية وسليمة، وطبعا مستحيل يكون معناه انك شخص نرجسي. رقم 9. مشاركة لحظات الفرح والنجاح. لحظات الإنجاز بتعتبر لحظات كاشفة جدا للطبيعة النرجسية، لأن النرجسي بيشوف إنجاز وتفوق غيره بيشوفه على إنه تهديد لمكانته وتفوقه، لذلك بيكون صعب بالنسبة له يشارك في اللحظات دي. دايما بيحاول يهد اللحظات دي، أو على الأقل يقلل من قيمة صاحبها أو من قيمة اللي بيحصل، علشان يقدر يحافظ على شعوره الوهمي بالعظمة والتفوق على الغير. في المقابل كونك شخص بتحس بسعادة حقيقية لغيرك، تقدر تشاركهم لحظات نجاحهم ولحظات سعادتهم، وتفرح لفرحهم وبتدعمهم بدون أي شعور بالحسد أو شعور بالنقص، فده ضد الطبيعة النرجسية ومستحيل يكون معناه إنك شخص نرجسي. رقم 10. احترام الحدود الشخصية. احترام الحدود الشخصية بيعتبر شيء أساسي وضروري جدا في العلاقات الصحية، ودليل على الذكاء العاطفي، لكن النرجسي طبيعته دايما بتخليه يتجاهل الحدود الشخصية وما بيحترمهاش، لذلك احترام الحدود والمساحة الشخصية والخصوصية دليل كبير على إنك مستحيل تكون شخص نرجسي. النقطة الأخيرة هي قدرتك على التفاهم والوصول لحل وسط، بتعتبر دليل كبير على إنك مستحيل تكون شخص نرجسي. النرجسي دايما ما عندوش القدرة إنه يوصل لحلول وسط، النرجسي دايما ما بيقدرش أو بيقاوم الوصول لحل وسط يرضي الطرفين، لأن الأمور دايما لازم تمشي بناء على رغباته وأهواءه الشخصية. في النهاية في التعليقات منتظرينك تشارك تجربتك معنا، وما تنساش لو مش مشترك معنا في القناة منتظرينك بكل حب تشترك معنا.